عليكم. غنوريكم هاد السيكان تنخدمهم بالقيتان بالشكل ديالهم كيفاش داير. على هاد الطريقه تيتهزو، راه السنسله ديالو طويله على القياس ديال سميتو. شتي الشكل ديالها كيفاش داير هاد اللون هكا. غنوريكم واحد اللون اخر. هاد اللوين هذا في البيج شتي كيفاش داير تاني. الشكل ديالو نيت بالسنسله هكا. فستو القيتان هاد الشكل ديالهم. هذا امود هكا خرج بهذا الشكل. دابا نوريكم الخدمه ديالهم. هما راه زوينين عامرين من السنسله الداخل ديالهم. شفتوا كيفاش دابا معمرها بالقاعد باش يكون منفوخ. دابا نخدم معكم الطريقه ديالهم كيفاش تيتخدموا. غنوريكم واحد الشكل اخر. هادو في اللوينات ديال مواليهم. هذا في الكحل. شوف كيفاش داير تا هو الكبيله بحال هاد الطريقه. السنسله تا هو فيه تيجيو غزالين في الهزه. شوف كيفاش السنسله تا هو السنسله اللي باش تتهزي. كاين واحد الشكل اخر مربع. دابا نوريكم شكل صغر من هذا في الكري. شوف كيفاش تيجي. غادي نبدا معكم شي واحد نخدمو تشاركوه معايا تشوفوا الخدمه ديالهم كيفاش دايره. هذا في الكري بالنسبه للبنات الصغار اللي بغات دير التليفون تا هو راه بالسنسله. شفتوا كيفاش. انا حيت شاده بيد التليفون ما كاينش كندير نسد السنسله. هذا راه صغر من هادوك. شتي هو نفس الديكور هكا بالكبيله. هاد الشكل خرج هكا. هادو تاع عماليهم. دابا نوريكم واحد في الغوز مربع تا هو. نبدا معكم تا هو الخدمه ديالو. نبدا معكم الخدمه ديال هذا تشوفوها. نوريكم الغوز تا هو ولكن شكل مربع. دايره ليه الخدمه ديالو. هذه الصمته ديالو من القيتان نيت. ما درتش ليهم السنسله بحال هادو فيهم السنسله. دابا نوري لكم ونبدا معكم الخدمه تشوفوها. شاركوا معايا هاد الخدمه. اشكال زوين.